يا مربربة ايش تردين؟ عينك على الباب، جيتيني بالستين، وينك؟ هلا عمري، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. قبل لا تكمل الفيديو حط لايك وعلق تعليق على مثلك، واذا انت مو مشترك اشترك وفعل الجرس، وهاي حساباتي ضيفوني وياكم، واللي عنده فيديوهات مضحكة تنزليها على حساب الانستغرام وقناة التليجرام، الرابط مالتها بالوصف، انزل بيها تحشيش ونكت وتحديات تفوتكم والله اذا ما تجون بيها. مشاهدة ممتعة، احبكم. والشطر قاعد تلف والحسين ان شاء الله. طب داعش بس احنا متنا، صارت مظاهرات بس احنا متنا، يطق الفجار بالسوق، السوق كله نسوان ولا مرة تبقى، نموت بس احنا. وطبت الكورونا، المرة ماتت، صابتها كورونا، طرقاعة تلفه، بس احنا نموت. شو اسمه عبد الله؟ ليش؟ شو تموت؟ احكي لي معاناتك ويانا. معاناتي ويا احمد، يقول لي ما ادري بالانشاء، يعني وين كان؟ وين كنت؟ اختلف عليه. ذاك اليوم قرأت الموت الثاني. إيه؟ انت ما كنت موجود يوم الاحد؟ موجود بس ما شنو ما ادري يعني انت بالك وين؟ انا مو موجود. هذا الولد مو موجود وكان في الواجب؟ وغير كتبوا له. اكد اكتب انا وياك شرف، هسه اكتب لك اياه مرة ثانية. هاي الثقة مبينة بعيوني، مثل وين كردي؟ والله هذا زلفي. شلونهم الولد؟ شلونهم؟ شو اخباركم؟ مو زين هاي النوعية، عاطلة باطله. شكرا جزيلا. هاي المخلمه دازيها بالغلط، مكتوب عليها حج ياسر. هاي الحج ياسر اجاني قاعد انا بامان الله، قال لي هاي مخلمه موصيني انت، قلت له رحم الله والديك انا مو موصي، بس زحمة رجعه، خلنا ناكل والله كريم. الف رحمه على والديك حج ياسر، عمت عيني عليك، بس والله جوعان حج ياسر، عمت عيني، الف رحمه على والديك، كل ثواب اهلك هذا كريم كريم حج ياسر، الف رحمه على والديك. ليه حج ياسر؟ ما ادري يا حج ياسر. شباب باركولي، هذا الباس المبيوق طلعتي، لقيت جوارينا بايقي، ليش بوقي؟ قال هاي مو مهمة والله، هاي هم مو مهمة والله، هاي هم مو مهمة، هذا هم مو مهمات، هاي مو مهمة. لو عندنا فلوس حالنا حال غيرنا، ان شاء سافرنا، حورفنا بنفسنا، سوينا شغلات، شدينا وتهنينا. يا ابن الحلال خلاص طلعوا، خلاص طلعوا بجوع. تردم. دادا بان بابا بابا دادا بان باب دار بان بابا بابا دادا نور باب دار نور. خيار باذنجان تفاح لالنجي رمان برتقال، طماطة بتيتة بصل خيار باذنجان تفاح لالنجي رمان برتقال، طماطة بتيتة بصل خيار باذنجان تفاح لالنجي. اطلع من الغرفة اريد امسح. ده هتعملها من الاول. اعمل ايه؟ تخلفنا. بتخلفنا ليه؟ انا عايز اعرف ومش هسيبك النهارده لما تقول لي بتخلفنا ليه. بعد قاعد اهلي كلهم قل لهم اغتصبني.